والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أنا مع فيديو غير خفيفة غير خفيف تاع la tablette، يعني 800 A، يعني اللي راح 800 A J، فيهم ال L وفيهم ال J. 800 A انا عاودنا لها يعني ال tactile. انا déjà نحي ال tactile باش ما نطولش عليكم. voilà، نحط ال tactile تاعو، voilà كيما كنتم تشوفوا. voilà، راح نعاود لها ال tactile express. ما مستجي يعني ما تشدش الوقت، يعني تاع 10 دقائق يعني باش تنحوها. 10 دقائق تكفيكم باش تنحوها يعني. voilà، يعني تعاود في ال L، يعني يجي l'affichage complet، تعاود complètement. يعني كي تكون بالنسبة لل J، ال J تعاود وحده. voilà، هيا بيا ولقيناها، ولقينا في la couleur تاعها. voilà، راح ندير لها كامل اللصقه. voilà هكذا، voilà voilà، نجوزو لها كامل على باش ما تدخلناش la poussière، يعني نخلو شوية شوية، يعني راح تسبب لنا مشكلة. voilà، راح ندير لها كامل في les parties شوية شوية، ما نكثروش، يعني شوية شوية. يعني الخطرة الجاية تحبوا تعاودوه، يعني تكسروا لها، حتجيكم سهلة، يعني راح تباصيو معاها باش تنحو. voilà، نحو من راح نجوزو هكذا، هاي voilà هكذا، راح نبوزيوها يعني في بلاصتها. voilà voilà هكذا، يعني رانا مونطينا يعني le tactile تاعنا. واش راح نديرو دوكا؟ يعني انا عندي كاميرا هذه فيها شي la poussière، راح يعني نطلعها ونفيريفيها ونمسحها. voilà، معليش نسيو ونشوف. ان شاء الله طابلت تاعي. voilà، يعني ما تنحو والو، ما تنحو حتى حاجة، راح يعني نحيها باش يعني راح نتواي يعني la cam تاعها pas plus. السلام عليكم. عليكم السلام. voilà، désolé. كما قلنا يعني ما راحش نحو يعني complètement، يعني ما تنحوش يعني. voilà voilà، هاتو هاتو، يعني تقريبا نشوفو برك. voilà voilà، يعني حنا كنا مونطينا ال tactile تاعنا يعني express ل tablette Condor 800. 800 A J. voilà، اللي هي les 800 A J. يعني اي استفسار يعني ولا انا هنايا نرجع لكم يعني بلاغه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يعني كنا يعني في حصة يعني لبعض الدقائق وريت لكم يعني كيفاش نمونطوها، والحمد لله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.